السلام عليكم، اهلا وسهلا بنات. كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد، روتين جديد ان شاء الله باذن الله. المهم انا غنشارك معكم، جاو عندي لويسي وعكوزتي، شاركت معكم شنو درت لهم لغدا وشنو وجدت معاهم، درت لهم الكاسكروت، خريجة هكايا الماكدو. المهم غادي نشارك معكم كلشي في هذا الفيديو هذا ان شاء الله باذن الله. عناية بالبشره كلشي البنات، تبعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخر. ووجدنا اختي مع بعضياتنا كيكة في السيليكون. المهم ما شاركتش معكم les détails، مرة اخرى ان شاء الله بحكم الوقت كان يعني ما عنديش بزاف والشغل وش الحوايج تابعيني، فشاركت معكم غير شوية من كل حاجة، شنو وجدت شنو درت وكلشي. بغيتو شي حاجة خليوها لي في les commentaires، الفيديو الجاي ان شاء الله نوجدو معكم بالتفاصيل. المهم حنا اختي ليلة قبل كنت درت واحد الماسك. المهم هذا ماشي ماسك، داك الصابون اللي كنت déjà شاركت معكم ديال السيدر، راه زوين البنات الصراحة. فاش مشيت لمكناس وداكشي غبرت عليه، ما بقيتش كنديرو، ايوا وهملت شوية وجهي. عاوتاني رجعنا للدار والعناية ان شاء الله باذن الله. المهم هنايا كنا مشينا للماكدو، انا وراجلي وبنتي، خرجنا شحال هادي اختي ما خرجنا، مشينا لماكدو وداكشي. المهم ماكدو صراحة انا كيعجبني بزاف نمشي له، كتعجبني ماكلته بزاف. راه دابا اختي ما بقيناش قاطعون، يعني راه المياه رجعت لمجاريها الحمد لله، ف يعني ما فيها بس بنادم يمشي لماكدو هي مرة مرة يتلف. المهم انا اختي هاد اللعيبة ديال اسراء، ال mini burger ديالها، بال nuggets وال frites وداكشي اللي خدينا لها. هنا كيعطيوكم ضروري شي jouet هكا لل bébé. هنا عطاوها واحد le livre هو اللي علاش حليت باش نشوف. هنا اسراء راه كانت ناعسه، ايوا صافي. المهم هنا راه كنا بينا بزاف، خدينا هكا كوكا و les burgers ديالنا اختي ال double ال double. انا كيعجبني ال double يا اختي، تاكلي حتى ما تقدي، عرفتو راه كيشبع وكيقهم، يعني ضربوا واحد البرجر كبير ال double ما تعاودوش تدوروا به واحد الشهر، حيت صافي كيقهمكم، يعني كتمشيو مع مسارجين تعاوتاني كتوحشوه. فانا كما قلت لكم، كنحماق على الماكدو، كنحماق على les burgers، ومن عشاق دوك الماكلة ديال الزنقة وداكشي كامل اختي. المهم انا من المحبين ديالها واخا قليل فين كناكل، ولكن برجر تاكوس بيتزا هكايا كتعجبني بزاف في الزنقة. ايوا يا اختي شوفي ليا عامر اختي ال double. المهم انا فاش جيت ناكل راني تعذبت، بغيت نشارك معكم زعما بعض اللقطات. ايوا ساعة يا اختي، سميتو، جاني داير جاني كبير، قلت غير غنتحشم معاكم وما غنقدرش ناكل قدامكم وانا نحبس معاكم. المهم صحتنا وراحتنا، وحتى نتوما صحتكم وراحتكم وحقكم في الجنة يا اختي. المهم انا الشميشه ضاربه فيا، كنبان كاعيه ولكن هي راه غير الشمس اللي ضاربه فيا، هو صافي هذا ما كان. المهم كنستمتعوا بكل وقت البنات، نصيحة مني ليكم، استمتعوا بكل نهار في حياتكم، كل صباح فاش تفيقوا حمدوا الله وشكروا انكم صبحتوا بخير وعلى خير. وبهاد المناسبة نسيت ما هضرت لكمش على الزلزال، كان ضرب والبارح، حنا دابا الخميس ضرب 3 بالليل، فالحمد لله الحمد لله الحمد لله على سلامتنا كاملين البنات. خرجت هكا مزيانه، يعني الناس ديال القصر الكبير ووزان تطوان طنجه وهذوك هما اللي حسوا به بزاف. حنا الصراحة كنا ناعسين، نعسنا بكري ما حسيناش نهائيا، ولكن جانا التليفون خرجنا حتى حنايا نضنا، فالحمد لله على سلامتنا كاملين يا ربي. الهلا يعاودها، الله يدير شي تاويل الخير، الله يلطف بينا. المهم هنا البنات النهار فاش غادي يجيو عندي لويسي وعكوستي، حيت واحد لوسي بعيد يعني جا غيكونجي وجا كنشوفو كلشي، ودرت الكيكه في السيليكون. المهم هنايا اول مرة نجرب انا شي كيكة في السيليكون، وصراحة جات زوينة وناجحة. غير هو الدقيق هنا راه يلا خرجتها من الفران وحيدتها، صراحة التحياد ديالها ساهل حيت السيليكون كتحكمي فيه كما بغيتي، وجات مرسومه كما كتشوفوا ما لاصقه ما والو. كنت انا دهنتها بالزيت ورشيت عليها شوية دقيق، داك الدقيق كامل بقى لي في الكيكه، ولكن كتنقيوها من بعد راه ساهل. هذاك الدقيق راه ساهل هكا تحيدوه. بغيتو تشربوها شربوها هكا بالحليب والقهوة، ولا الحليب والكاكاو او لا الشوكولا اولا اللي بغيتو. وكنزينوها هكا بالشكلاط باش ما يبقاش هاد البياض يبان هكايا. وجدت الصينية ديالي د اتاي هكا، البراد والصينيه. بديت كنوجد المهم د ال goûter، جبنا اللبن، وجدت هكايا ال dessert، الليمون والتفاح والبنان. بديت كنحط هكا طبيسيلاتي، الكيسان جداد اول مرة يتستعملوا، حطيت فيهم اللبن. هنا غنزيد التمر. ايوا صافي، المهم كنحيد كل شيء قبل ما يجي الضيف ديالي باش كنبقى مرتاحة في دماغي اختي. هنا راه ماشي ال ring light شاعلها وكنصور لكم بها، ولكن ما صورتش les détails. نتمنى تقبلوا عليا وتسمحوا ليا حتى شي مرة اخرى فاش نعاودها. الا عجباتكم قولوها لي نشارك معكم الطريقه. المهم الكيكه درت العاديه، وهنا درت البسبوسه في الفران، حتى هي البسبوسه العادية ديال الليمون، السكر، سنيده، الزيت، الملحه، ال sachet ال vanille، خمارات، جوج بيضات. المهم العاديه. هنا ال sirop ديالها الليمون والماء وسنيده. وهنا كسكسو ديالي، انا درت لهم كسكسو صراحة حيت كيعجبهم بزاف كسكسو ديالي، وهما déjà قالوا لي انا قالوا لي اللحم والدجاج وداكشي طلع لينا في راسنا، ديما الكاميله، ديما المرقه، ديما فديري لنا شي حاجة هكايا كسكسو ولا. ودرت لهم صراحة كسكسو تحط لهم. هنا اللحم الراس البنات، اللحم الراس ديال العجل راه كيجي خطير في كسكسو. درت اللفت، درت خيزو، درت المكور، درت البطاطا، درت الحمص، ودرت القرعة الحمراء والخضراء تحت كسكسو. هنايا فين كتشوفوا كسكسو كيدير، درت كيلو كسكسو صراحة كثرت واحد القصعه، يا سلام. المريقه خاطره كما كتشوفوا، الكسكسو حبه حبه يا البنات. هذه التفويره دابا الثانية اللي غندير له حبه حبه، راه كنفزقو كسكسو حتى كينشف على خاطر خاطرو وكنفورو. التفويره الثانية كنزيد له شوية ديال الملحة، وكنزيد له واحد الكاس ديال الماء وكنخليه ينشف. كنزيد له واحد ربع كاس ديال ولا نص كاس على حسب الكمية ديال زيت الزيتون، وكنعاود له التفويره الثانية والاخيره. وجدت المعلقات، عمرت الكيسان باللبن حيت هنا صافي راهم جاو دخلوا ما جاو البنات. تساليت انا، طفيت البوطه ديالي، وجدت البسبوسه، وجدت الكيكه، جففت، عطرت الدار، بدلت حوايجي، دوشت لبنتي، بدلت لها حويجاتها، كلشي كان بخير الحمد لله. انا هكايا كنفيق بكري نهار كنكون عارفه، حيت صونا عليا لوسي نهار قبل قال لي راه غدا غنجيو. هذه هي القصيعه ديالي البنات، شوفوا يا سلام. صراحة ما درتش فيها الحليب، خليتها هكاك بالمريقه خاطر عجباتني، ما درت لا حليب ولا والو. كاع الخضرة فيها، اللحم الراس فيها، واللحم بكمية كثيرة راكم عارفين، وكل شيء جا زوين، كل شيء يا سلام مع البنات المعلقة ديالنا. ايوا هادشي اللي دارت. المهم اللي في جهدي درتو لهم الحمد لله. والكيكه ديالي دهنتها بالشكلاط ديال الدان هكا نوتيلا اولا اي ماركة عندكم. وجدت هكا اللوز، وهادشي اللي بقى لي صراحة شوية د اللوز، شوية د الكركاع، حطيت ال confiture والشكلاط، التمر، زيت الزيتون، واحد الخبزة هكايا ديال الدار وصافي. والبسبوسه ديالي دهنتها، شربتها بال sirop ودرت عليها شوية د الكوك وعمرت بريريد اتاي ديالي. وهذا هو la vidéo ديالي هذا النهار. الحمد لله ربي ما عمرو كيحشمني مع ضيافي ولا مع ناسي ولا، فالحمد لله هذا فضل من عنده. ماشي كلشي عنده، ولكن الحمد لله انا الحمد لله ربي ما كيحشمنيش. هذا هو la vidéo ديالي ديال هذا النهار، وهذا هو الروتين ديال هذا النهار. نتمنى يعجبكم la vidéo، تخليو لي ارائكم في les commentaires كيفاش جاكم هادشي اللي درت، واش كبرت بهم ولا لا. داكشي على قد المستطاع. حتى la vidéo الجاي ان شاء الله باذن الله. المهم هما مشاو فرحانين الحمد لله.